شو ما قلتي لي حلو؟ ليش انت تغزلت بيه حتى تريدني اتغزل بيك؟ غير ترى اول ما نزلت قلت لك بوتينك حلو. اول ما نزلت قلت لك البوتين يخبل ويا الملابس. قلت لك لو ما قلت لك. بس سؤال، انت ليش اكثر شيء يجذبك بالحياة النعال والبوتين؟ تدرين انا اكثر شيء احبه بالبنيه شنو هي؟ إيه؟ اموت على ذني اللي يلبس البوتين. والله. يعني هسه انت حبيتني لان البس بوتين؟ يابا شو هالبنيه طالعه بس بالفالين، هاي وين بيجامتها؟ انت شو ما تستحي على نفسك؟ يابا البنية ناس البيجامه مالتها. ترى انا خطيبتك مو صديقك. ايش تحس؟ تدرين انا منوبات تحسب الصديق الي يعني مقرب. صديق مو صديقه. يعني انا بنظرك، يعني انا بنظرك صديقه مو صديقه. بنظري يعني انا بنظرك مو بنيه؟ حبيبتي واهلي وحياتي. والله زعلت. واخويا.